الى مسؤولين النعمانية المحترمون، لاحظ هذا الماي العجسر ينزل صار له سنين، وهاي حتى الشيش مال الدنقة طالع، وهذا فطر بالدنقة صاير، يعني هاي اذا وقعت هاي الدنقة كارثة. وهاي بسبب الاهمال، او هذا سبب بوري الماي اللي عبروه صار له ازيد من 15 سنة. ولاحظوا هذا الشيش طالع منه بالدنق، حتى الشيش كله طالع، وهذا الفطر اللي بالدنق الموجود.